المقادير عندنا كاس لاروب ديال سنيده، عندنا كاس لاروب تاع الزيت، عندنا ربع كاس حامضه معصوره moyen، حامضه moyen. علاش عاود تنعبر لكم بالكاس باش تعرفوا، لا وريتكم الحامض ما غيبانش لكم مع الكاميرا كتكبر الحاجة غتبان لكم كبيرة وهي راه صغيرة. moyen ربع كاس ديال حامضه، ربع كاس ديال الماء من الروبيني، عندنا ليمونه كبيرة هزات لينا كاس لاروب عصرتها، هزات لينا كاس لاروب ديال ليمون، عصير ديال الليمون، عندنا 3 البيضات، عندنا الحامضه اللي عصرنا اللي جات فيها ربع كاس، حكيناها القشور ديالها، عندنا ياغورت طبيعي vanille، عندنا فانيا، عندنا 2 خمارات، عندنا الدقيق او ال force حسب الخليط يكون مغربل البنات، عندنا الياغورت غنضيفو عليه هاد ربع كاس ديال الحامض اللي عصرنا، غنضيفوه في الياغورت الطبيعي. هذا سر من الاسرار ديال الكيك باش كي يطلع لكم مزيان. ها نتوما غنخلطو مع الياغورت وغنخليه بما طربت البيض، بما طربنا البيض البنات مع سنيده، هانتوما عارفين، مع قبيصه الملح، ضروري الملح، الزيت ما حطيتها لكم، قبيصه الملح. وان شاء الله ندوزو لطريقه التحضير. انا البنات هنايا بسم الله على بركة الله غندير في المونينيكس، غندير البيض وغندير سنيده وغندير الحامضه محكوكه وغندير قبيصه الملح وغنطربهم مزيان حتى نشوف سنيده دابت، وعاد نزيد عليهم الزيت ونزيد عليهم نزيد عليهم الزيت وغنزيد عليهم الليمون وغنزيد عليهم الماء والياغورت اللي عندنا، بشوية بشوية وانا كنطرب، شوية بشوية وانا كنطرب، ونتلاقاو ان شاء الله. انا البنات هنايا خلطت الخليط ديالي كامل، ضفت في الاول البيض وقشورة حامضه وسنيده وقبيصه الملح وطربتهم مزيان. دابت سنيده، زدت عليهم الزيت، زدت عليهم الليمون، صافي بقيت كنزيد بشوية بشوية تكملت هذوك المقادير ديالي، هذوك المكونات كاملين طربتهم مزيان. ها نتوما تولاو كيبانوا هذوك الفقاعات. انا غنخويهم في الاناء ديالي هنايا، وغنضيفوا دابا ال vanille، غنضيفوا ال vanille وغنضيفوا ال force على حسب الخليط. force غنبداو نضيفوه بشوية بشوية تتجمع لينا الخليط ديالنا. البنات راه ال force راه مغربل، اي حاجة بغيتو تصايبوها غربلوا ال force. كتجي رائعة البنات، راه كتجي غزاله. اكثرية انا من عشاق الحامض. انا البنات هنايا بديت كنضيف ال force بشوية بشوية حتى تجمعات لي، تجمع لي الخليط ديالي ولا على هذا القوام هذا. هانتوما كتشوفوا ما هو جاري ما هو عاقد. صافي دابا راه غنضيف غنضيف الخميره، جوج خمارات، غنغربلهم. وغنخلط الخليط ديالي. دابا الفران باقي ما درتوش كيسخن، انا غنخلط دابا الخليط ونديرو كيسخن. هانتوما جبت الطاوه ديالي، درت دهنتها بالزبده ورشيت عليها شوية الفورص. هانتوما دابا غنخوي الخليط ديالي. ديما ملي تبغي تخويو الخليط ديال الكيكه هزو يديكم على هذا الشكل هذا باش الهواء اللي فيها يخرج. صافي دابا غنهزوها البنات بحال هكا. هانتوما كتشوفوا هذوك الفقاعات، كنديروا لها بحال هكا. صافي دابا غنشعلو الفران، غنخليه واحد 5 دقائق فوق سطح العمل بحال هكا، وغنشعلو دابا الفران وندخلوها ان شاء الله. البنات هنايا خليتها 5 دقائق فوق، دابا غندخلها الفران. قبيلة قلت لكم الفران بانه يسخن، راه ما انا غير شعلته ماشي يسخن، سمحوا لي على هذا الغلط. انا غندخلها دابا، انا درتو شعلته ودابا غندخلها. ما نخليوش الفران يسخن، خليوه يسخن معاه. دابا انا غندخلو دابا الفران ان شاء الله وحتى طيب ان شاء الله، ولا درجه 180 درجه الا كان عندكم فران ديال الضوء، ولا كان عندكم الغاز تكون العافية معتدلة، ما تكون لا مرتفعة لا منخفضة. يا البنات الكيكه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رائعة. خرجتها من الفران، خليتها تبردات وحيدتها من المول. كتجي اصلا مسقيه، لا بغيتو تسقيوها نتوما سقيوها، الاختيار ديالكم. انا كتعجبني هكايا، هي اصلا كيكون فيها هذا القشور ديال الحامض والليمون وهذا، كتجي رائعة. هالمول اللي درت فيها البنات راه كيكون صغير، يعني الا درتها صغيرة، لا بغيتو تزيدوا في المقادير وديروها اكبر من هكا، ديروها اكبر من هكا. ها نتوما راه المول غير صغير، ها نتوما كي جات عالية. دابا غنزينها، غنزين الوجه ديالها. خديت هنا ال confiture ديال الحلوى، زدت عليه جوج عواشق كبار، جوج معالق كبار ديال الليمون، عصير ديال الليمون، وغندهن الوجه ديالها. وهنايا عندنا الكوك غنزوق به، وانتم لكم الاختيار في التزيين، لكم الاختيار. دابا غنزينها. بسم الله على بركة الله. غير جربوها في البيوت ديالكم وان شاء الله غتعجبكم ان شاء الله. واللي بغى يسقيها البنات بال sirop ديال الحامض او ديال الليمون تقدروا تسقيوها، ولكن تتخرجوها من الفران حتى تبرد عاد تسقيوها بال sirop يكون سخون. اما العكس يكون ال sirop بارد والكيكه تخرجوها تكون سخونة. انا الاختيار ديالي بانها تكون باردة الكيكه تتبرد وسقيوها بال sirop يكون دافي. تنتمنى تكون عجباتكم وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساونيش باللايكات و abonner. لايكات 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 لايكات. وان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.